السلام عليكم خياتي، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيت لكم بهاد الفيديو القصير هدايا، جيت باش نطلع عليكم و ان شاء الله تكونوا بخير. المهم تشهيت الكسرة تاعي، ما نكذبش عليكم تشهيتها، اللي تبع برا ما عندها لا ذوق لا بنه. Eh ben نضت درتها كما كنت تشوفوا، درتها وبردت قلبي. المهم خياتي، هذه الصفحة تاعي التيك توك فتحتها جديدة، وماذا بكم تابونيوني او اذا حبيتوا. انا راني الحمد لله، ما نقولكمش يعني بريت 100%، الحمد لله. مازال عندي اثار جانبية تاع الكيماوي، عندي آلام فظيعة في عظامي من الرقبة للصبع تاع الرجل، حاشاكم. و المهم كما قلت لكم دخلوا ابونيوني في الصفحة هذه ونخليكم هاد الصور تاع الكسرة، جات تشهي الله يبارك، وربي يحفظكم وين ما كنتوا، يعطيكم الصحة. اللي سقسات عليا نقولها بارك الله فيك، والسلام عليكم.